حياكم الله يا اعزائي المتابعين. في هذا الفيديو راح اراسل YouTubers اعضاء فريق EGI Squad، ونشوف خلال 24 ساعة من اللي راح يرد علينا واللي ما راح يرد علينا. تريد تعرف النتيجة؟ شاهد الفيديو للنهاية. We'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. الثلاثة اللي اختاريتهم HB وعبد الله خليل وحسين صادق. اولا نحتاج رسالة، يعني شلون نراسلهم بدون رسالة؟ المهم، بما انا من اشد متابعيهم حبا وصدقا. كذاب، هذا كذاب منتهي، نصدقه بعد حنا؟ هذا كذاب. اول شخص هو راح راسله HB. هذه صفحة HB، وخلي راسله وندز له الرسالة ونشوف خلال 24 ساعة يرد علينا لو لا. نروح للثاني، هو حسين صادق. انا احسه انسان طيب، يعني ممكن يرد علينا. والله ماني متوتر، اقولها لكم، والله اكون معكم صريح، والله ماني متوتر. خلينا نشوف، راح ادز له نفس الرسالة بالضبط ونشوف يرد علينا لو يطلع ساسي خطأ. ندز الرسالة وننتظر. نروح للشخص الثالث وهو عبد الله خليل، هو الثالث والأخير، ممكن يرد لو لا، وننتظر لمدة 24 ساعة. Hello. بعد ما مر 24 ساعة راح نشوف من اللي رد علينا واللي ما رد علينا. جاهزين؟ خلينا نبلش. راح نبلش بأول واحد هو HB. خلينا نشوف. هو بلا صياح، أرجوكم بلا صياح. شوف الثاني وهو عبد الله خليل، هل تتوقعون يرد؟ 1، 2، 3. خيار، بصل، طماطم، بتيتة، شلغم. ثالث واحد وهو حسين صادق، اللي خليت املي عليه، اللي توقعت اكثر واحد ممكن يرد على الرسالة. جاهزين؟ رحلاتي هل يا ترى سأذكرها مهما جرى أم ستخون الذاكرة لتصبح حلما مقترا.